وقع الحزن بميس الريم والعشاق تفرقوا، زينة عرس بميس الريم والعشاق تفرقوا، شدوا كتير انقطع الخيط وصارت العتوبة بكي، حتى الناس اللي ما بيحبوهن سكتوا وانكسر الحكي. يا نسناس حامل زينة وعم بتقول اشياء حزينة. مرات الزينة بتحزن. إذا هن متفقين بتكونوا غلطانين، وإذا أنتم مش غلطانين بيكونوا هن مش متفقين. وقليلي كنت محسبها حزورة لعبة تاري فرقت شخصين بحبوا بعضهم، وقعتنا كلنا بالظلم. أنا ليش بقلك الشرب بيهون الأشياء؟ أنا على هالشغلة صرت شارب قنينتين. أنا مش رح بتهون عندي ولا رح أترك من هون إلا ما ترجع شهيد النعمان. دخلك ليش مرات الواحد بيكون برات الشغلة بس بحس حاله مجروح؟ أنا هيك ما وقع ظلم على إنسان بآخر هالأرض إلا وحسيت حالي أنا اللي انظلمت. حاولت فيي استعمل هالتليفون، تأخرت وبيكون بال ستي انشغل علي. شوفوا حياتك. ألو ألو شلهوب، أعطيني كحلون.